مستر لبنان ما بيعتمد فقط على الشكل الجميل وعلى العضلات المفتولة وعلى المظهر الأنيق مثل ما الكل بيحاول يروج. هالمسابقة بتتطلب أنه يكون الشاب على ثقافة عالية، مطلع بعدد كبير من المواضيع، متقن للغات، وذات مستوى علمي معين.